يجب أن تكون جيتي أول رواياتك. أجل. يجب أن تكون جيتي أول رواياتك. أجل. يجب أن تكون جيتي أول رواياتك. أجل. المستوى العلمي. المستوى العلمي. المستوى العلمي. ليسانس فنون. ليسانس فنون. ليسانس فنون. هل الكتابة نوع من الرسم أم الرسم نوع من الكتابة؟ هل الكتابة نوع من الرسم أم الرسم نوع من الكتابة؟ هل الكتابة نوع من الرسم أم الرسم نوع من الكتابة؟ كلاهما. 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 عظيم، أعتقد أني أعرف هذه الكنية من قبل. عظيم، أعتقد أني أعرف هذه الكنية من قبل. عظيم، أعتقد أني أعرف هذه الكنية من قبل. أختي هي المترجمة سناز عظيمي. أختي هي المترجمة سناز عظيمي. أختي هي المترجمة سناز عظيمي. أجل لقد تذكرت. أجل لقد تذكرت. أجل لقد تذكرت. سناز عظيمي مترجمة اللغة الفرنسية إن لم أكن مخطئا. سناز عظيمي مترجمة اللغة الفرنسية إن لم أكن مخطئا. سناز عظيمي مترجمة اللغة الفرنسية إن لم أكن مخطئا. أنت لست مخطئا. أنت لست مخطئا. أنت لست مخطئا. يبدو أن مفتشنا ليس عنده مشكلة بعموميات قصتك حسب ما كتب هنا. يبدو أن مفتشنا ليس عنده مشكلة بعموميات قصتك حسب ما كتب هنا. يبدو أن مفتشنا ليس عنده مشكلة بعموميات قصتك حسب ما كتب هنا. فإن ما كتبته الآنسة عظيمي في القسم الذي يتحدث عن معتقدات زوج جيتي. فإن ما كتبته الآنسة عظيمي في القسم الذي يتحدث عن معتقدات زوج جيتي. فإن ما كتبته الآنسة عظيمي في القسم الذي يتحدث عن معتقدات زوج جيتي تبدو بعيدة عن الأنماط السلوكية المقبولة. تبدو بعيدة عن الأنماط السلوكية المقبولة. تبدو بعيدة عن الأنماط السلوكية المقبولة. أتعني الجملة الأخيرة أنه لن أحصل على الموافقة؟ أتعني الجملة الأخيرة أنه لن أحصل على الموافقة؟ أتعني الجملة الأخيرة أنه لن أحصل على الموافقة؟ لا، معنى ذلك تساهل. لا، معنى ذلك تساهل. لا، معنى ذلك تساهل. منحتموني إياها؟ منحتموني إياها؟ منحتموني إياها؟ منحناك إياها. منحناك إياها. منحناك إياها. فقط هناك بعض النقاط يجب حذفها وإصلاحها. فقط هناك بعض النقاط يجب حذفها وإصلاحها. فقط هناك بعض النقاط يجب حذفها وإصلاحها. ألديك قلم وورقة؟ ألديك قلم وورقة؟ ألديك قلم وورقة؟ لدي. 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 في الصفحة 12. في الصفحة 12. في الصفحة 12. الصفحة. ادخلي. الصفحة. ادخلي. الصفحة. ادخلي. لقد أتى السيد يزدان بناه. لقد أتى السيد يزدان بناه. لقد أتى السيد يزدان بناه. اعتذري منه. اعتذري منه. اعتذري منه. واخبريه أن أعمالنا اليوم كثيرة ويجب أن ينتظر نصف ساعة. واخبريه أن أعمالنا اليوم كثيرة ويجب أن ينتظر نصف ساعة. واخبريه أن أعمالنا اليوم كثيرة ويجب أن ينتظر نصف ساعة. لديك جلسة الساعة 11. لديك جلسة الساعة 11. لديك جلسة الساعة 11. ليس هناك حل آخر. ليس هناك حل آخر. ليس هناك حل آخر. سيدة فلاحات. سيدة فلاحات. لا تنسي الاعتذار منه. لا تنسي الاعتذار منه. لا تنسي الاعتذار منه. حاضر. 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 المعذرة. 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 في الصفحة 12 في السطر 6 و7 و8 يجب تبديل كافة إشارات الأحاسيس النسائية العلنية في ليلة الزفاف إلى إشارات مستعارة ومبطنة. في الصفحة 12 في السطر 6 و7 و8 يجب تبديل كافة إشارات الأحاسيس النسائية العلنية في ليلة الزفاف إلى إشارات مستعارة ومبطنة.
في الصفحة 12 في السطر 6 و7 و8 يجب تبديل كافة إشارات الأحاسيس النسائية العلنية في ليلة الزفاف إلى إشارات مستعارة ومبطنة. هذا الجزء مهم وحذفه يؤثر على القصة. هذا الجزء مهم وحذفه يؤثر على القصة. طنة. هذا الجزء مهم وحذفه يؤثر على القصة.